اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا. الحمد لله رب العالمين. مهدي فدا لمخيم بلاط وفدا لفلسطين كلها ولكل الشباب المحترمين وكل اصحابه وحبايبه، والله يحماهم. والحمد لله رب العالمين. طبعا احنا شو نتوقع يعني من الاحتلال؟ عدو الواحد شو يتوقع منه؟ كبروا الله اكبر، كبروا الله اكبر. والامر موحد، نحن جندك يا محمد. كبروا.